حمص، حي الخالدي، 6/4/2012. لا إله إلا الله. اليوم نحن بحمص الخالدية، هدول الشهداء من أحياء حمص كافة، من دير بعلبي ومن الأراضيس، جراء القصف الصاروخي. طلعنا بسيارة وحدة، كل هاي الشهداء حطيناهم بسيارة وحدة. الحاجز تبع النظام ما رضي يدفنهم. نحن بدنا الصليب الأحمر يدخل حي الخالدية بس يدفنوا الشهداء، ما بدنا أي مساعدة طبية، ما بدنا شيء من العالم، ولا بدنا شيء من علماء المسلمين، ولا بدنا شيء من المجلس الوطني، ولا شيء من تركيا. نحن اتكالنا على الله عز وجل، بس بدنا الصليب الأحمر يتدخل. هدول نحن عندنا برادات، ليك شو عم نبرد الشهيد. هاي جثث تتفحم، هاي جثث تتفسخ. نحن عم نطالب الهلال الأحمر أو الصليب الأحمر الدولي إنه يدخل بس يشيل شهدائنا، ما بدنا، لا بدنا إسعافات أولية ولا بدنا شيء، بس يقبرون لشهدائنا. حسبي الله ونعم.